3 درهم، 3 درهم، 3 درهم. السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم كيف ما شفتوا، من بعد ما درت لكم جولة في الدار، وريتكم السوق اللي حدانا. صراحة حنا باقي ما تحولناش، ولكن كنحاولوا كل حد اولا حد احد لا نجيو لهذا السوق، حيت vraiment فيه كل شيء. صراحة الضوء عجبني بزاف، داخل الضوء هنا للدار زوين. المهم كنحاولوا، عرفتي، فيه كل شيء والثمن رخيص، عرفتي، بحال هذوك السواق اللي كيكونوا في العروبيات وفي الفيلاجات، عرفتي، غزال الجو هنايا. vraiment اللي بغيتيها كتلقيها. وانا غادي نوريكم دابا شنو انا شريت، وخليت الوالدة ديالي مازال مشات تقدات من داكشي الخضرة وسميتو، وانا جيت هنايا للدار نقي شويه، نشطب، حيت دخلات الغبرة شحال هادي صراحة ما جينا هنايا. فغادي نوريكم شنو خدينا. اول حاجة خدينا هذا ال sac هذا، كيف ما كتشوفوا، صراحة la qualité ديالو غزال وغادي تصدموا في الثمن. شوفوا كيف ما كتشوفوا كبير. بالنسبة لك اللي عندكم شي بنيتات كيقراو وكيبغيو يمشيو la fac، انا خديتو اختي كتقرا في la fac وبغات شي sac هكا اللي غيهز ليها registre ويهز ليها داكشي. كما كتشوفوا هنايا في هاد الجويب هذا، غير صغيور، ولكن المهم راه تهز فيه هكا la carte ديال الترام ولا الصاك ولا شي حاجه. وفيه هاد الجويب هذا، وجات معاه هاد ال porte-clés déco، وبغات تهزو على هاد الجهة هادي تهزو، بغات تهزو على هاد الجهة اللي simple تهزو. المهم ال qualité ديالو vraiment زوين. شنو هنا حطيتو على كاينه بلاصة مغبره فوق ال potager، انا كنصور في الكوزينه. المهم هو هذا، غادي تصدموا في الثمن ديالو. ما عرفتش انا بعدا جاني الثمن ديالو هوته، حيت ما مولفاش على هاد الاثمنه حدانا في كازا الوسط. هذا الثمن ديالو 40 درهم، 40 درهم. وانا كنت خديت المرة اللي فاتت، خديت هذا ال sac هذا كما كتشوفوا، الديكور ديالو simple زوين. المهم هادو اللي خارجين دابا هكا، اللي بغات شي حاجة خفيفة بزاف. الصمته ديالو كيف ما كتشوفوا غليظة ياك. فيه هاد الجيب هذا هنايا، راه ماشي ديكور، راه جيب كبير، انا هازه فيه les cartes ديالو. وفيه هاد الجيب هذا هنايا كبير، فيه غير هاد جوج جيوبه. هذا خديته ب 30 درهم، ب 30 درهم. وحنا عندنا ما كاينش هاد الثمن كاع، 30 درهم ما تحلموش بها. المهم صراحة زوين. هذا كنت خديته كما قلت لكم شحال هادي. خديت كاسكيط كحلة، مع دابا كاينه الشمس، خديتها كحلة simple هكا. وكناخذ اللي فيها هاد العلامة هادي، حيت هاد العلامة هادي كتقدروا تحيدوها، يعني كتولي غير كحلة simple. اما الا خديت شي حاجة فيها شي رسمه ولا هذا ما غاديش نقدر نحيد منها. donc كنفضل ناخذ اللي فيهم هكا علامات بالحديد باش تجيني ساهله نحيدها. كتشوفوا هذه انا غير استعملتها اليوم، خديتها استعملتها عند مولاها. المهم هذه خديتها ب 30 درهم، هذا هو ثمنها صراحة. المهم انا كنت محتاجه وحده وخديتها. شنو خدينا اخر؟ هادشي غير اللي خديت انا وخليت ماما مشات تقضي، يعني هادشي انا جبتو معايا ما خليتوش ليها في الكروسه، وهي راه غتكلف داكشي الخضرة، كلشي كاين الخضرة، اللحم، التقليه، البال، الدجاج، الحوت، كلشي كاين كلشي. المهم انا خديت هاد البيجامه هادي، كتجي هكا نصكم بالسروال ديالها كما كتشوفوا، قرب لكم. ال qualité ديالها زوينة. déjà فايته خديت من هاد النوع ديال الثوب وعجبتني صراحة. ها هو السروال ديالها، كيجي طويل كما كتشوفوا، فيها هكا les motifs هادو، كاين بزاف ديال الاشكال. المهم انا خديت هاد اللون هذا حيت صراحة عجبني، ما عنديش saumon. هادي خديتها 50 درهم. خدينا هذا شوية simple عادي، ماشي. خدينا هاد البزيطمات هادو كيجيو صغارين رقاق، هادو خديناهم ب 260، كيجيو هكا من الداخل، فيه هاد الجيب هذا الصرف وفيه بلاصة les cartes، جوج من هنا وجوج من هنايا. هذا خداتو الوالدة ديالي، بغاتو في الكحل وانا خديتو في الحمر، كيعجبني هاد اللون الصراحة، شي simple صغيور زوين. حيت انا déjà عندي بحال هذا، غنوريه لكم، هو اللي كنخدم به، ها هو في الحمر. ولكن هذا كبير، هذا مقارنة بهذا كبير، شفتوه. وبعض المرات كنبغي ندير شي sac صغير وهذا كنلقى فيه مشكل. هو راه ما كبيرش بزاف ولكن غليظ، لا فهمتوني كيفاش غليظ، فما كنلقاش شي sac هكا، خاصني vraiment sac واسع اللي غادي يتخشى ليا فيه هذا. هذاك الشيء علاش شريت هذا باش نبدل بيناتهم. هذا راه فيه هنايا الجيب، وعاد هنايا فيه بلاصة les cartes، وعاد فيه هاد الجيب هذا هنايا اللور. هذا لا، هذا فيه غير جيب هكا، فيه الوسط جيب ديال الصرف وفيه بلاصة les cartes. خديت جوج بوشيطات ديال التليفون، خديت هذه عادية كحلة عادية ياك، وخديت هذه اللي انا دايرة دابا في التليفون حتى نخلي لكم التصويره ديالها هنايا. زوينة، في الزرق، المهم انا نخلي لكم التصويره ديالها هنايا ولا هنايا. اللي دايرة التليفون دابا خديتها ب 15 درهم، وهذه ب 10 دراهم، ب 10 دراهم. وهذاك الشيء علاش خديت جوج، حيت vraiment هادشي هنايا رخيص. المهم حنا حدانا في البلاصة اللي ساكنة فيها انا ما كاينينش هاد الاسواق كاع نهائيا. خديت هادو ديال الفنايد ديال الزيوفه، خديت في الكحل والبيض، خديت جوجات حيت الدرهم بوحده. خديت باندات حتى هما درهم بوحده، وخديت هادي اللي كديروا فيها ال rasoir وكتستعملوها. صراحة كنت شحال هادي ما كنقلب عليهم، و déjà خديت وحده في البلاستيك، ولكن ملي لقيت هادي ب l'inox خديتها. ماما نجربها نشوف الاستعمال ديالها واش زوين ولا لا. هادي خديتها ب5 دراهم. ومن بعد خدينا هاد الطاسات هادو، انا déjà خدينا منهم المرة اللي فاتت، خدات منهم شي 5، وملي عجبوها وداكشي جاونا في واحد l'étagère مزيانين، فخدات 5 اخرين، وخدات وحده بواحد الشكل اخر انا غنوريه لكم. المهم كيجي بحال هكا، كديروا كما هكا les pâtes roses، اي حاجة تقدروا ديروها فيهم. المهم زدنا منهم هادو ب3 دراهم الوحدة، ب3 دراهم، ما كاينش حدانا هاد الثمن. داكشي علاش ولينا كنهربوا ونجيو هنايا باش نتقدموا. ها هما شتيهم، خدينا 5، وهادو ماشي ديالنا صراحة، ديال جارتنا وصلنا عليهم حتى هي جربتهم وعجبوها خدات منهم. وخدينا ما غاديش بغيت تحلية لكم، المهم ما غنحلهاش. خدينا وحده دايرة وطويلة وحتى هي الغلاقه ديالها قريب باش نستخدموها في les pâtes، في سباغيتي طويلة. بالنسبة لهادو راه ممكن ديروا كيهزو تقريبا نص كيلو ديال les pâtes، نص كيلو بحال هكا. المهم باكية ديال les pâtes كتجيني ما عرفتش الصراحة شحال فيها، المهم كتجيني نيشان قد هادي. داكشي علاش عجبونا وخديناهم. وصافي هادشي اللي خديت انا اليوم. المهم بطبيعة الحال خديت سقاطه، خديت الذرة، خديت لاباني، دوك لاباني اللي كان كيتباع حدا المدارس ملي كنا صغار خديتو. كاين طيبو هاري، كاينه الحلوة ديال السوق، هذيك الحلوة اللي كنشريو في عيشوره، كاينه كلشي كاين عندي ما شاء الله. صراحة هذه من المميزات اللي عجبتنا في هاد المشروع هذا، ملي عرفتي ملي لقيناه حدانا vraiment فرحنا. غير حدانا، ماشي قريب لينا، زعما ماشي في المشروع ديالنا هنا، في المشروع اللي قدامنا شوية، واحد 2 دقائق هكا على رجلك كتخرجي فيه. يعني ما كاين، ما حنا دابا هنا ما كنسمعوا لا صداع ديالهم لا حتى شي حاجة، لا زبل ديالهم كيبقى حدانا لا حتى شي حاجة، ولكن كنهبطوا نتقداو ونرجعوا قريب، vraiment قريب بزاف. وصراحة كلشي كاين، كلشي متوفر، اثمنه مناسبة. بغيتي تشري يعني vraiment اللي تلفات لك كتلقايه هنا، يعني ما تحتاجيش تمشي شي بلاصة اخرى. وكيعمر هنايا كل حد، يعني كل حد في الصباح كيكون. فصراحة من احسن الحوايج. حنا في الدار ديالنا راه كان ماما كتاخذ المركوب وكتمشي لبلاصه اخرى، مثلا حي حساني ولا شي سوق كبير باش تقضى، حيت vraiment حنا حدانا الغلا، حنا حدانا الغلا، كلشي غالي، كلشي غالي. فكضطر من سيمانه لسيمانه تمشي تركب وتاخذ وتجي تقلب بالتقضيه ديالها، ولكن كتقول لك اللهم تما بعدا شوية الرخام هنايا راه ما يمكنش. وهادشي اللي كاين. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. سلامه.